السلام عليكم. في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم l'intégration par partie او المكامله بالاجزاء. Donc l'intégration par partie. Donc soit f une fonction continue sur l'intervalle AB avec f de x est égal u de x fois v' de x. On a l'intégrale AB u de x fois v' de x dx est égal quoi. Donc قبل ما نبداو l'intégration par partie امتى كنخدموا بالintégration par partie. دونك l'intégration par partie الا كان عندنا باغ اكزومبل او دي اكس و في دي اكس ما كاينش بيناتهم واحد الاقتران، بمعنى ان او دي اكس ماشي لا ديريفي او لا بريميتيف ديال في بريم دي اكس، والعكس كذلك. ولا عندنا واحد لا فونكسيون ما عندناش لا بريميتيف ديالها، دونك هنا كنحتاجو ممكن نخدموا بالانتيغراسيون بار بارتي. دونك الطريقه ديال الانتيغراسيون بار بارتي منين جاتنا؟ Donc l'intégration par partie, جاتنا من la dérivée ديال le produit. Par exemple, la dérivée u de x fois v de x est égal u prime de x fois v de x plus u de x fois v prime de x. Donc حنا شنو عندنا؟ عندنا u de x fois v prime de x. يعني في هذاك يعني التعريف اللي خدينا. Donc est égal quoi? Est égal la dérivée de u de x fois v prime de x moins la dérivée de u de x fois v de x. ومن بعد ندخلو l'intégrale de a à b. دونك هذه اللي عندنا حنا. دونك قلنا لا ديريفي يو دي اكس فوا في دي اكس شنو هي ندخلوها اونتر لي دو كروشيس، يعني كندخلو الداله الاصليه ديالها اللي هي يو دي اكس فوا في دي اكس موان لانتيغرال ا بي يو دي اكس فوا في دي اكس. ملي شفنا يعني فين جات لانتيغراسيون بار بارتي، دونك غنحاول نعطيكم الطريقه باش تعقلوا عليها اكثر. دونك كنبدا يو دو اكس كندير لمتين يو دو اكس في بريم دو اكس. يو دو اكس غندير لها لا ديريفي المشتقه ديالها في بريم دو اكس. في بريم دو اكس غنديرو الداله الاصليه ديالها اللي هي في دو اكس. ومن بعد غندير لو برودوي ديال يو دو اكس فوا في دو اكس، ولكن اونتر دو كروشي يو دو اكس فوا في دو اكس دو ا ا بي. يعني هذه سهله، هذه ديريكتومون الكالكول، يعني كنحسبوها. من بعد لانتيغرال موان لانتيغرال دو ا ا بي ناقص لانتيغرال ا ا بي ديال اش؟ ديال او بريم دي اكس فوا في دي اكس. دونك هذه هي لا ميثود اللي ساهله باش تعقل على لانتيغراسيون بار بارتي. ولكن دي اكس، ولكن الاشكال اللي كاين هنا اش من الداله باش غنبدا. دونك باش تفهموا اكثر، يعني الا عندي دو فونكسيون برودوي دو فونكسيون، دونك اين وحده فيهم غناخذها يو دو اكس، اين وحده فيهم غناخذ في بريم دو اكس. دونك هنا عندنا واحد لا ميثود ولا واحد لاستوس كنخدموا بها. دونك هاد لا ميثود كتعتمد على هاد الكلمه البيس. دونك كل حرف يعني شيء معين، كمثل ا غنبداو با كتعني ارك طونجونت. باغ اكزومبل ارك طونجونت، الداله العكسيه اللي ما عرفش هاد ارك طونجونت هي الداله العكسيه ديال طونجونت. ارك كوسينيس اللي هي الداله العكسيه ديال الكوسينيس، و ارك سينيس اللي هي الداله العكسيه ديال سينيس. ال باينه اللي هي لين او بيان لوغ. بي رقم بي يعني بولينوم، الحدوديه بولينوم. يعني بهذا الترتيب كنحتفظوا بهذا الترتيب مثل ال بي او اس. او اكسبونونسيال اي اس سينيس كوسينيس اي طونجونت. كنحتفظوا بهذا الترتيب ا ال بي او اس. كمثل عندنا اللوغ مع الاكسبونونسيال. باش غنبداو باللوغ. كمثال عندنا بولينوم مع الاكسبونسيال غنبداو ببولينوم. كمثال عندنا سينيس مع الاكسبونسيال غنبداو بالاكسبونسيال، ثم يعني بهذا الترتيب. دونك باش نفهموا اكثر غنخدموا على هذا ليكزومبل. لانتيغرال دو 1 u x ln دو x دي x. دونك عندنا x وعندنا ln دو x. دونك باش غنبداو غنخدموا بهذيك الكلمه البي اس. دونك شكون اللي سبق هنا؟ دونك باش تبان اكثر غنكتبوها
al بي او اس al بي او اس. دونك هنا عندنا إلين اللي هي الأولى ثم بي. عندنا إكس سي ان بولينوم يعني هي حدودية إلين دو إكس. دونك هنا اللي سبق هو إلين دو إكس. دونك غنخدمو بهذا الترتيب. غنبداو بإلين دو إكس بوي إكس. دونك أو دي إكس غناخدوها إلين دو إكس أو. في بريم غناخدوها هي إكس. من بعد غنديرو لا ديريفي ديال أو يعني أو بريم اللي هي لا ديريفي ديال إلين دو إكس هي واحد على إكس. من بعد هنا عندنا في بريم دو إكس غنحدو دابا لا بريميتيف ديال في بريم ديال إكس اللي هي إكس أو كاري يعني إكس زدنا واحد إكس إكسبوزون واحد زدنا واحد ثم قسمنا على اثنان إكس أس اثنان على اثنان. ومن بعد غنطبقو القاعدة est égal. Donc entre deux crochets بين معقوفتين غنديرو لو برودوي ln de x fois x au carré sur 2 يعني في x أس 2 على 2 ناقص من واحد ناقص l'intégrale 1 à e. Donc دابا غنديرو لو برودوي ديال هاد جوج 1 sur x واحد على x مضروبة في x أس 2 على 2 دي دو x. دونك ومن بعد غنمسحو هادي. دونك est égal ما فيها باس نبدا ب x au carré sur 2 ln de x 1 e moins l'intégrale de 1 e. هنا عندي الاختزال ديال x غنختزل ب x دونك غتبقى x sur 2 دي دو x. دونك هنا x sur 2 عندها لا بريميتيف ديالها يعني غنحسبوا هاد لانتيغرال. ولكن كون ما عندناش لا بريميتيف يعني ممكن نخدم يعني لانتيغراسيون يعني با بارتي لا دوزيام فوا. يعني ماشي بالضروره نديرها في مره واحده وغنلقى الجواب. يعني ممكن نديرها مره الثانيه ممكن نديرها مره الثالثه يعني حتى تلقى يعني اون فونكسيون اللي عندها لا بريميتيف. دونك غتبقى x au carré sur 2 ln de x on se décrocher 1 sur 2. La primitive ديال x sur 2 x sur 2 x au carré sur 2 على 2 اللي عندنا تما غتبقى x au carré sur 4. دونك باردون هنا e هادو عندهم لي ميم بورن. دونك x sur 2 عندهم ميم بورن دونك غنجمعهم يعني ما يكونش عندي مشكل في الحساب. موان x au carré sur 4 1 sur e يعني عندهم نفس لي بورن. دونك est égal غنعوض اولا نعوض ب e e أس 2 على 2 ln de e moins e carré sur 4. من بعد كنعوض بواحد ناقص غنديرها بين قوسين باش ميكونش عندي مشكل في الحساب ناقص كنحل المعقوفة واحد أس 2. دونك غنحاول نطبقها تطبيق عددي إلين تطبيق مباشر إلين واحد ناقص واحد أس 2 على 4 وكنحسبها. هنا إلين دو أو يعني هي واحد دونك غتبقى عندي أو كاري سور 2 موان أو كاري سور 4 ناقص. دونك بالنسبة للأولى إلين واحد هي صفر دونك غتمشي للأولى دونك غتبقى عندي غنحل قوس ناقص واحد على 4 ثم كنحسب أو كاري سور 2 موان أو كاري سور 4. دونك هنا غنوحد المقام دونك غتبقى عندي أو كاري سور 4 دونك موان موان سي بلس 4 دونك أو كاري بلس 1 sur 4.